عليكم. عليكم السلام. تشرفنا بشوفتكم. الله يخليك يا لنا الشرف تواجدنا معاكم حج الله حيدر. يعزك، رحم الله عليك. بس بغينا تعرفنا باسمك الكامل للجماعة. حيدر رؤوف من النجف. كم سنة صار لك حج حيدر تربي طيور؟ واي والله تقريبا 29 سنة. خبرنا عن الطيور، شنو اللي شداك الى اقتنائها، يعني تاريخها الموجودة. والله من زمان من كنا صغار احنا نجني. شنو الطيور اللي اقتنيتها؟ هو اكثر شيء الكنابق، المساشي والزناقي والبيض، هذول الانواع. شنو الصفات المطلوب توافرها في الطير المسكي؟ المسك لازم الشعشولة التاج كبيرة، والقصة منقار يكون ابيض ناعم، خشن، الاقلام مالته، ثوبه، والكل الجازة. والزناقي؟ الزنقي لازم اما تشعشوله، راسه كبير، منقاره، عيونه ابيض، حتى جفنه ابيض. والكنبك الابيض؟ الكنبك الابيض الراس مالته يكون كبير، منقاره صغير. من الالوان افضل لون عندك؟ اي لون عندك؟ والله المسكي. المسكي سيد الالوان. ايه. تخبرنا عن الاشخاص اللي تعرفون من البحرين او تعاملت معاهم. والله جل حسين نشاس اشترى من عندنا قبل فترة، من زمان. تقريبا كم سنة يعني تقريبا؟ من زمان والله يمكن بال 92 تقريبا. ما شاء الله. بعد مين بعد تعرف من؟ حسين وحسن ولد ناسي اسمه والله، هذا اللي اشتغل بال جليل الشرف. ابو الحسنين. جليل ابو الحسنين اشترى من عندنا. في عندك رسالة تحب توجهها للمربين في العراق، في البحرين، كونكم من مربين قديرين؟ يعني يكونوا يحافظون على هاي الهواية الحلوة الجميلة، وما يخلطون بالكيلو الشغلات اللي ويظل على اصله على التراث. احسنت، مشكور يا ابو غالي، لنا الشرف بشوفتكم.